عسلامة الناس الكل، أنا محمد بن سالم، قريت في lycée خير الدين باشا أريانا، bac info سنة، جبت 16 30 في الباك وقريت مع One for One. أصعب حاجة قبل One for One كانت إنك تلقى معناها contenu باش تخدمه في ال maths وفي ال physique، وانك تلقى شكون يقيديك معناها في الخدمه. اكثر حاجة شدت انتباهي ال One for One هي l'intelligence artificielle. وقتها كانت فكرة originale على الاخر، عجبتني على الاخر، وانا بطبيعتي bac info، donc كنت intéressé ولقيت معناها روحي نفهم ولقيت روحي نخدم وكل، ولقيت انها تخليك تكون discipliné، autonome، تخدم وحدك. الفرق اللي لقيته ما بين القراية ب One for One والقرايه العادية الكلاسيك انه عندي استاذ معايا 24 sur 7، معناها وقت اللي نستحق نلقاه، ما نقعدش انا نلوج على prof باش يفسر لي question ولا باش يصلح لي exercice ولا باش يعطيني شنو نخدم. donc لقيت روحي مرتاح ونخدم وحدي. معناها التلامذه اللي خايفين معناها انه يجربوا One for One، نحب نقول لهم اللي الدنيا قاعدة تتبدل والعالم ماشي في ثنيه جديده، ماشي في ثنيه l'intelligence artificielle وال technologie جديدة وكل. donc انا ننصح الناس الكل انها تثق في الذكاء الاصطناعي وانها تجرب وانها ما تخافش. في الباك جبت 18 في ال maths وفي ال physique جبت 14 demi. donc انا نشجع تلاميذ ال lycée الكل انهم عام الجاي يجربوا One for One ويقراوا مع One for One. السنة صحيح كانت باك كهو، مع عام الجاي عندنا première، troisième و bac وفي les matières الكل. donc انا برسمي نشجعكم وننصحكم انكم تقراوا ب One for One اللي هي باش تكون لكم expérience طيارة على الاخر، باش نكون متهني عليكم عام الجاي.